الغيارات والغيارين يا جدك، اسمعوا واش راهي تقول هذه، اسمع. الروح تاعي فؤاد، انا راجلي بالنسبة لي هو ضو حياتي. انا كي يدخل عليا هو نور يشع في الدار. انا الدار تكون باردة، غير يدخل هو تدفى الدار هذيك. اه بابا اه بابا، شحال عجبني الفيديو خاوتي، والله غير شحال نتمنى الخير للناس. كي نشوف فيديوهات كيما هذه، انسانه تشكر في راجلها، والله ça fait plaisir خاوتي. انا واحد من الناس نفرح ونتمنى الخير لكاع الناس يا خوتي. ربي يهنيكم، وان شاء الله انتم كذلك اللي ما همش مرتبطين ان شاء الله يطيحكم ربي في ولد الحلال، ولا يطيحك ربي خويا العزيز في بنت الحلال اللي تهنيك، ويجي نهار وتفتخر بك كيما الفيديو هذا، قد سواء قدام صحاباتها ولا قدام العائلة تاعها. انت عزيزتي المشاهدة خليك معهم راه، لانه الطيبون للطيبات والخبيثون للخبيثات. خواتي كملوا كملوا لي اللقطة الاخرى هذه عجبتني. عاشكم. عاشكم عاشكم وبشكم، تستاهلي كل خير، ربي يهنيك من هذا المنبر. مع اني ما نعرفكش، الى انه هذا فيديو الشباب بزاف، ويبين انه كي تلقاي انسان اللي يقف معك، والانسان اللي تلقايه كي تكوني ما كيش مليحة، وكي تلقايه كذلك اكثر كي تكوني مليحة، هنا لازمك تحافظي على هذاك الشخص وتشكريه قدام العالم كامل. خوتي العزاز، كان معكم خوكم العزيز، ما تنساوش تشتركونا في القناة لمزيد من الفيديوهات الجميلة. السلام عليكم.